واحد السيد قال لنا في commentaire: واش كتعرفوا تهزوها غير برا؟ واحد السيد اخر قال لي: بشحال خديتي ديك البالون؟ الخيال العلمي. واش عرفتي شحال من واحد جاي يتفرج من بعد هذاك الفيديو اللي ضرب 1,400,000؟ مشينا عاودنا واحد هزه اخرى. تخيل معايا شحال من واحد جاي يتفرج. غتشوفوا الفيديو غتسطا، والله حتى غتسطا بالراس وبالرجل. حد في commentaire كتب لينا، قال لنا: كتعرفوا تهزوها غير بالراس؟ بغيت نقول لك واحد اللقطه، بالراس راه صعب من الرجل. علاش؟ حيت في l'équilibre كتشدي في خاطرك وعندك جوج رجلين، اليمنية و gauche. خليكم مع الفيديو. ضروري نعطيكم واحد المقدمة بداية ديال الفيديو الدراري، باش تشوفوا النتيجة كيفاش غتكون في هذا الفيديو. وجدوا روسكم وجيب شي دكه ديال اتاي باش تفرج في هذا الفيديو وتستمتع ليا مع راسك كيف العاده. هو السي هشام يلاه جاي. بخير، امور هانيه. الحمد لله. كويري شويه. بغيت غير نقول لكم هذا الفيديو كامل علاش انا درتو، على قبل داك ال commentaire اللي قال لنا: واش كتعرفوا تجونغليو غير بروسكم؟ بغيت غير نقول ليه باللي برجلي كتجيني سهل من راسي 90%. وتفرج ليا وشوف ليا اللمسة بلا ما نبقى نهضر لك. انا راه تنقولها الصراحة وانتم اكثركم للحق كارهون. في هذا الفيديو غادي نهز.